قال لك هادو ثلاثة ديال الدراري فيهم الموت ديال الجوع وما عندهمش الفلوس. دخلوا لواحد ال resto باش يقصيو، كل واحد فيهم شد طاولة بوحدو. جا عندهم ال garçon، كل واحد فيهم consommé الماكلة اللي عجباتو، كلاو وسالاو. جا ال garçon عند الاول قال له خلصني. قال له الدري راني خلصتك. قال له ال garçon لا، ما خلصتينيش. وبقاو كيتغاوتو بيناتهم. الدري قال له الا ما تيقتينيش نمشيو نسولو الدري اللي لهيه. مشاو عند الدري الثاني، قال له ال garçon واش هاد الدري خلصني؟ قال لي اه خلصك قبل ما نخلصك انا بشويه. قال لي ال garçon واش انت خلصتيني؟ وبقاو كيتغاوتو بيناتهم، هما يقولوا اذا ما تيقتيناش اجي نمشيو نسولو هذاك الدري اللي لهيه، يعني صاحبهم الثالث. مشاو عنده، قال له ال garçon واش خلصوني هاد الجوج؟ هو يقول ليه خلصوك ولا ما خلصوكش اعطيني صرفي نمشي بحالي. قال لك هذا واحد المحشش وهو على فراش الموت، شد في يد ديال مرتو وقال ملي جراو عليا من الخدمة كنتي واقفة معايا. ويتقول ليه اه بصح، وملي تشديت في الكوميساريه بقيتي واقفة معايا. قالت لي اياه بصح، وفاش كنت مريض كنتي واقفة معايا. قالت لي اه بصح، ودابا انا كنموت وانتي معايا. قالت لي اه بصح. قال لها ما تتلاحظيش مني وجهك غير ديال المصايب. مسكينه حطم ليها الاحاسيس. قال لك هادو واحد جوج ديال الدراري مشاو للبحر، واحد عام والاخر عامين. قال لك هذا واحد ضرب واحد العصفور بالطوموبيل، نزل هز داك العصفور وداه للدار وداواه ودارو في واحد القفز. العصفور فاش ضرباتو الفيقه لقى راسو في القفز، هو يقول ويلي زعما موس الطوموبيل مات وانا تشديت في الحبس. قال لك هذا واحد الراجل قال لمرتو وجدي راسك اليوم غادي نتعشاو على برا. ملي رجع في العشية لقاها حاطه الطابله في الزنقة. قال لك هذا واحد بغى يتزوج وحشم يقولها لدارهم، بقى كيقلب على شي طريقه باش يقولها ليهم، وهو يمشي يشري واحد الجلابه ديال النساء وقال لهم هاد الجلابه بغيتها من هنا سيمانه نجي نلقاها عامرة. قال لك هذا واحد صاحبنا مشى للحمام، عيط لواحد يحك ليه ظهره، قال له راك عامر. رد عليه صاحبنا شوية ديال الحديد وصافي. قال له الود اش من حديد راك عامر بالوسخ. قال لك هذا واحد السبيطار ديال الحماق خرجوهم من الشاطئ باش يشوفوا شكون اللي دار عقره. قالوا ليهم اللي تلقى لشي طوموبيل نعطيو الطريح ديال الماروخه. كلشي كيتلقى الطوموبيلات وكيتشتت، الا واحد بقى كيراوغ على الطوموبيلات، وهما لقاو هذا مول العقل. سولو علاش كتراوغ؟ قال لهم كنتسنى شي رموك باش ندي البكيه كاملة ديال الماروخ. قال لك هذا واحد الاستاذ سول واحد التلميذ واش كتعرف حروف الهجاء؟ قال لي اه. وهو يقول لي الاستاذ شنو مورا الحرف الف؟ قال لي جميع الحروف. قال لك هادو واحد جوج مكلخين، واحد قال الاخر قول لي اشنو كاين في هاد الميكه الكحله ونعطيك ليمونه منها. الاخر بقى كيفكر ويقول لي ياك ما الحوت. قال لك هذا واحد الراجل شرا واحد الحوته كبيرة، مرتو قالت لي هاد الحوته شحال خانزه، هو يقول لها راجلها مالك عايمه بحالها. قال لك هادو شي رجال جالسين في القهوة، ناض واحد قال لهم اللي كيخاف من مرتو ينوض يجلس اللور. ناضو كاملين الا واحد. سولوه انت ما كتخافش من مرتك؟ قال لهم راه قالت لي سير القهوة وما تتحركش حتى نجي. قال لك هادي واحد المراة عام كامل ما مشاتش الحمام، نهار مشات ليه قلبوا ليها شعرها لقاو القمل كيصلي صلاة الاستسقاء. قال لك هذا واحد الاستاذ سول واحد التلميذ قال لي باش تتحلم؟ قال له التلميذ كنحلم نشد 10,000 درهم بحال الوالد. قال له الاستاذ علاش الوالد ديالك كيشدهم؟ قال لي التلميذ لا راه حتى هو بحالي كيحلم. باركولي اليوم كملت نص ديني. مول الحانوت كان كيتسالني 400 درهم وعطيته 200 درهم. قال لك هذا واحد عنده واحد الصندوق ديما مسدود، مني قرب يموت قال لمرتو تفتحو، لقات فيه 3 ديال البيضات و200 درهم. قالت له شنو هاد الشي؟ قال لها بصراحة فين ما كنت كنخونك كنحط بيضة. قالت له ايوا الدنيا هاني، الا كانت غير 3 المرات اللي خنتيني فيهم راني مسامحاك. ايوا هاد 200 درهم ديالاش؟ قال لها ملي كثر عليا البيض بعتو. قال لك هذا واحد الحاج كان تيتعشى مع ولادو، هو يدخل عليهم عتروس للصاله. قال الحاج لولدو نوض ابو جمعه ربط العتروس. ناض بو جمعه مع الوقفة بالزربه ضرب راسو مع البوله هرسها، خلى خوتو في الظلام. مع داك الظلام بو جمعه ضرب رجلو مع الطابله ديال الماكلة قلبها، الماكلة تزرعات في الارض، وبو جمعه زطم على الماكلة زلق وتمردخ في الارض. مع الوقفة ديال بو جمعه بالخلعه جات رجلو في كرش بواه. قال لهم الحاج الدراري صافي خليو العتروس وربطوا بو جمعه. قال لك علاش البزنس ما كياكلش السكر؟ لحقاش كيخاف من الحناش. قال لك هذا واحد الشفار دخل لواحد الدار ناوي يشفر مواليها. دخل لقى المرا وراجل باقين فايقين. قال المرا شنو سميتك؟ قالت لي سميتي حليمة. قال لها حليمة سميت الميمه العزيزة، كوني هانيه ما نقيسكش. هو يسول راجلها وانت؟ قال لي سميتي بوعزه ولكن كيعيطوا عليا حليمة. قال لك هذا واحد ديما كيهز شي حاجة من دارهم. واحد النهار شفر ال portable ديال خوه، اتصلوا به من الدار قالوا ليه رد ال portable. هو يقول ليهم نتوما اي حاجة تمشي ليكم تلصقوها فيا. قال لك هذا واحد الولد كان تابع واحد البنت وشافوه خوته وحكموا عليه صبغ دارهم بالشيته ديال السنان. داز من حداه واحد كيموت عليه بالضحك، قال له مالك صاحبي كضحك؟ قال له الدار اللي كتصبغ فيها دابا بالشيته ديال السنان انا اللي ضربت ليها المرطوب بالمعالق. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال اللغة العربية انتحر. في التحقيق عرفوا ان واحد التلميذ سولو قال لي واش الضمير المتصل جاوبو شي حد ولا باقي تتصل. قال لك هذه واحد الدجاجة انتحرت وكتبت في الوصية ديالها ايوا شبعوا بضامه البنه البشر. قال لك هذا واحد مشى يخطب، ملي سولو بات العروسة فاش خدام قال لها traiteur. نوض بات البنت الحقيقة باش يزوجو، قال مع راسو ضروري هذا شي شخصية مهمة ما خصناش نفلتو. ملي مشاو عند العدو سولو العريس فاش خدام، قال لهم العريس traiteur. نعم سيدي. قال له العدول اشنا هي هاد الخدمة؟ قال لهم العريس traiteur ملي نعم السي كتعجن الشباكيه وكطيب كندير انا من فوق منها الزنجلان. قال لك هذا واحد كان غادي في الزنقة، هو يسمع واحد الراجل كيقول لمرته ماذا ترين في عيني يا فتيحه؟ قالت له ارى الحب يا عزيزي. هو يمشي عند مرته قال لها ماذا ترين في عيني يا نعيمه؟ قالت لي العماش محمد العماش. قال لك هذا واحد الواحد تعرف على واحد البنت في الفيسبوك وقال لها بغيت نشوفك. المهم قرروا يتلاقاو في واحد القهوة. قالت ليها شنو غادي نكون لابسه، وهو قال لها غتلقيني كنشرب عصير الليمون. مني مشى الولد للقهوة ما لقاش الليمون، طلب عصير ال fraise. بعد ما وصلت البنت لقاها خايبة بزاف، ما لقات حتى واحد في يدو العصير الا هو. قربت البنت وسولاتو واش انت هو اللي تعرفت عليه في الفيسبوك؟ قال لها دخلت عليك بالله واش هذا عصير الليمون. قال لك هذا واحد الفار بغى يخطب واحد الفار، وملي مشى عندهم للدار قالت لي يما الا بغيتي نزوجك بنتي خاصك تكتب ليها القادوس بسميتها. قال لك هذا واحد فيه الهضرة والكذوب بزاف، عياو معاه ولادو ما بغى يبعد من الكذوب، اتفقوا صيفطوه الحج. فاش رجع بقى ساكت، قالوا الحمد لله الوالد عفا عليه الله من كثرة الهضرة والكذوب. سولوه كيف داز الحج الوالد؟ قال لهم ماشي غير ربي حفظنا، الطيارة حبست بينا في السما وزلنا ندفعو. قال لك هذا واحد الفقيه كيعلم الولاد القران، جا عطس وقالوا لي رحمك الله. قال لهم مرة اخرى صفقوا عاد قولوا رحمك الله. واحد المرة طاح في البير وبداو كيجبدوه بالحبل، ولكن عطس، هما يطلقوا الحبل وطاح وصفقوا وقالوا لي رحمك الله. قال لك هذا واحد الكبش سمع العيد قريب ومشى يشري كتاب كيف تصبح حمارا في 5 أيام من دون معلم. قال لك هذا واحد الجزار بدل الحرفة ولا حلاق. واحد النهار كيحس لواحد ال client وهي تجي حدا واحد المشة برزطاتو بزاف، وهو يحيد ال client ودنو ولاح عليها وقال لها يلا هنينا. قال لك هذا واحد الولد مكلخ قال لباباه المعلم ديالنا غير كيخربق، البارح قال لينا 5 تساوي 2 زائد 3، واليوم قال لينا 5 تساوي 1 زائد 4. قال لك هذا واحد ضراتو كرشو، مشى عند الطبيب، سولو الطبيب شنو كليتي؟ قال ليه بيمو ديال الدجاج، فاش قلبو لقاو واكل قنور. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال الفرنسية سول التلاميذ ديالو اشنا هي النجمة بالفرنسي. واحد التلميذ عرفها ولكن حشومي وقالها لصاحبو الكاسول. داك الكاسول هز صبعو وقال للاستاذ l'étoile. تعجب الاستاذ من هذاك الكاسول وقال لي ركبها ليا في جملة مفيدة. جاوبو الكاسول les طوال يرجعوا اللور ولا قصار يزيدوا لقدام. قال لك هذا واحد المكلخ دار مسمار في الكاس ديال الماء. قال لي صاحبو علاش درتي المسمار في الكاس؟ وهو يقول لي باش نشرب الماء معدني. قال لك هذا واحد معكاز بزاف، قال صاحبو دبرت على خدمة. قال لي مبروك، فين؟ قال له في المطبعة، كنجلس فوق الوراق باش ما يطيروش. قال لك هذا واحد المعكاز واحد النهار مراتو كتدق الباب نسات الساروت ما فيه ما ينوض، قال لها سيري لدار باك راكي مطلقه. قال لك هذا واحد المعكاز شرا لي باه محل ديال الدجاج باش يجمع راسو. جات عنده وحده قالت ليه ارى ليا شي دجاجه فيها 2 كيلو. الدري مكسال شاف الدجاج وقال ليه اللي فيها 2 كيلو تنوض. قال لك هذا واحد الزقره مساكن في المحلابه، ولدو بات بالعشا. قال لي با فيا الجوع، با هز ال rideau وقال ليه شوف الحوانات كلهم سادين. قال لك هذا واحد السيد مات مقتول، ما عرفوش شكون قتلو. نهار جنازه داو الناس المقبرة، عياو يحاولوا يدخلوه القبر ما بغاش. فجاة واحد قال لهم ها علاش قتلتو، على هاد العكس اللي فيه. قال لك هذا واحد الأستاذ قال لواحد التلميذ أعرب لنا جملة ضرب الولد الصرصور. جاوب الولد ضرب فعل إجرام، طفل ابن حرام، أما الصرصور فهو مفعوص وعلامة فعصه الضربة القاضية على رأسه. قال لك هذا واحد مول الطاكسي صباطو خانز، سولو واحد ال client قال لي الخيل عندك في الموتور ديال الطاكسي؟ قال لي عندي 10 ديال الخيل. جاوبوا ال client يمكن ماتلك شي واحد منهم. قال لك هذا واحد المحشش مات ليه باه وبدا كيبكي عليه شوية، ويجي تليفون كمل المكالمة وبدا كيبكي بزاف اكثر من الاول. الناس تخلعات عليه وقالوا ليه مالك، شكون اللي كان كيهضر معاك؟ قال لهم اختي حتى هي مسكينه مات ليها باه. قال لك هذا واحد المكلخ سخرو باه، قال ليه هاك جيب 5 دراهم نعناع. يلا ولدو بغى يخرج هو يقول ليه هاك غير 5 دراهم وحده اخرى جيب ليا بها زعفران. الدري غبار وهو يتم جاي تيجري، هو يسولو باه فين السخره؟ قال ليه الدري الوالد فين 5 دراهم اللي غنجيب بها الزعفران وفين اللي غنجيب بها النعناع. قال لك هذا واحد المكلخ ضربو واحد مول الطوموبيل وهو يعطيه مليون باش يداوى. المكلخ عجبو الحال، هو يمشي السكة ديال ال train هو يقول ارى ليا الملاير. قال لك هادو واحد الرباعه ركبوا في واحد الطاكسي وما عندهم حتى ريال في الجيب، قرروا ملي وقف الطاكسي يهربوا. وبالفعل ملي وقف الطاكسي نزلوا وهربوا لواحد الدار وطلعوا السطح، تخباو في واحد البلاصة فيها الظلام وبقاو لا نفس لا هضره. شوية واحد نغص صاحبو قال له يعلم الله شنو وقع لمول الطاكسي، وهو يقول ليه انا هو مول الطاكسي، ها العار غير قولوا لي شنو واقع. قال لك هذا واحد مول الطاكسي باتو عنده نساب ما خلاهمش ينعسوا الليل كامل، وهو كيفيق وكيغوت بلاصة بلاصة. بنتهم قالت ليهم هي تهنى ولا بقى ليه غير بلاصة ويسكت. قال لك هذا واحد خونا نسيبتو دارت كسيده وماتت، جا وجهو كحل. قالوا له مالك؟ قال لهم كنت كنبوس الرواد ديال الطوموبيل اللي ضرباتها. قال لك هذا واحد ملحد خرج ليه جن بغى يضربو، لقى راسو ما حافظ حتى صوره، هو يقول ليه ديما قرآن. قال لك هذا واحد المسطي سولوه فين كيكون الزيتون، هو يقول لهم في الكاشر. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال الرياضيات سول واحد التلميذ قال لي اذا عطاك باك 15 درهم وعطى لخوك 20 درهم شحال كيساوي؟ ويجاوب التلميذ يساوي مطايفه. قالوا للمغربي نعطيك نصف العالم وتدخل سوق راسك، وقال لهم نص الاخر لمن غتعطيوه. قال لك هذا واحد كتب الشعر للصديقه ديالو وقال لها سأكتب على حجر كبير توحشتك وأتمنى أن يسقط على رأسك لتعلمي كم هو مؤلم غيابك. قال لك هذه واحد البنت مزعوطة في خو صاحبتها، كل مرة تمشي عندهم الدار غير باش تشوفو. عرفت من ختو بلي اللون المفضل ديالو هو الزرق، ولات كل نهار تلبس غير الزرق وتمشي لعندهم. واحد المرة ناضت الكوزينة هو ما شافهاش، لقى ختو في البيت قال لها واش ديك حكني فيا ما جاتش عندك اليوم؟ قال لك هذا واحد السكران دخل لواحد الامتحان هما يعطيو السؤال شكون اللي قريب للارض، واش القمر ولا استراليا؟ ويجاوبهم القمر حيت كنشوفو، اما استراليا ما كنشوفهاش. قال لك هذا واحد شرب parabole بالتخبيه على عائلته، قال لهم حتى واحد ما يطلع السطح حيت شريت واحد الكلب كبير وجاع. طلع واحد من عائلته باش يستكشف، من بعد نزل من السطح وهو كيجري وكيقفقف من الخوف. سولو عائلته شفتي الكلب؟ قال لهم لا، ولكن شفت الطبسيلي كياكل فيه. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال الفيزياء سول واحد التلميذ مكلخ، قال ليه ما هي الوحدة؟ قال ليه المكلخ هي 12 القديمة. قال لك هذا واحد طاح في الدرجة ديال الباب، مشى عند الطبيب قلبو وعطاه بوماده وقال له دهن البلاصة اللي طحتي عليها، مشى هو مسكين دهن الدرجة. قال لك هذا واحد سول صاحبو شنو هي pourquoi بالعربية، جاوبو صاحبو علاش؟ قال ليه لا غير سولتك. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال الفرنسية سول التلاميذ ديالو اشنو كيعجبكم في الفرنسية، واحد قال لي expression écrite والثاني قال لي expression orale، هو رقز واحد الكاسول ويقول لي ramassez vos affaires. قال لك هذا واحد قالوا لي غادي تمثل لينا واحد الاشهار مع السبع كياكلك وهنفسروا لك كل شيء، هو يقول لهم سيروا فسروا السبع بعدا كاين. قال لك هذا واحد راسو كبير طلع الطوبيس شافتو واحد الشيبانيه قالت لي سير تجلس اليتيم البلاصة خاوية، قال لها واخا الحاجة ولكن باش راكتيني يتيم؟ قالت له اللي خرج منها هاد الراس محال واش تبقى عايشه. قال لك هاد واحد جوج ديال العيالات كيجنيو بطاطا من الارض، مرة كيهضروا مرة كيغنيو. واحد شوية وحده فيهم هزات بطاطا من التراب وبقات كتشوف فيها، صاحبتها سولاتها مالكي؟ قالت لها شحال هاد البطاطا كتفكرني في الركابي ديال بوشعيب راجلي. صاحبتها قالت ليها واش في الثقل ولا في الشكل؟ قالت ليها في الوسخ. قال لك هذا واحد السكران كيلعب بواحد القنبلة، قالوا لي رد بالك لا تفرقع، قال لهم ما تخافوش ما تخافوش، عندي واحد اخر. قال لك هادو واحد جوج سكرانين بانت لهم طيارة في السماء. واحد قال الاخر هذيك الطيارة ديال الملك، الاخر قال لي لا. بقاو هكاك لا لا، هما يمشيو عند واحد خونا سكران كتر منهم. سولوه قالوا ليه واش هذيك الطيارة ديال الملك، هو يقول لهم لا. سولوه علاش، قال لهم كون كان ديال الملك غيكونوا تابعين الماطر. قال لك هادو 3 ديال السلاحف غاديين لاسبانيا وهازين معاهم مناضه 8 سنين باش يوصلوا لطنجة. قال واحد فيهم ناري نسينا ال passeport. نقز الاخر قال لهم انا غادي نمشي نجيبو، بالحق ما تحلوش المناضه تنجي. المهم سناوه 16 عام، 8 سنين aller و8 سنين retour. قالوا هذا تعطل صافي، اجي نشربوا هذيك المناضه. هو يخرج لهم من مورا الشجرة وقال ها علاش ما بغيتش نمشي، كنت عارفكم ما تحلوها. قال لك هذه وحده سولت راجلها واش فايت شربتي الشراب؟ قال لها مرة واحدة. قالت لي واش ما طرالك ملي شربتيه؟ قال لها جيت خطبتكم من داركم. قال لك هذا واحد الاستاذ قال لواحد التلميذ ماشي عيب تجيب صفر. قال ليه التلميذ مني هو عيب علاش كتعطيوه؟ قال لك هذا واحد دا المدام السينما وقال ليها شنو بغيتي تاكلي، زريعه ولا شي حاجة باردة؟ قالت لي بجوج، وهو يجيب ليها دلاحه. قال لك هذا واحد السكران داس في الضو الاحمر وهو يوقفوا البوليسي. قال لي عسي هاك دستي في الضو الاحمر، ويقول لي السكران ماشي شي حموريه الشاف. قال لك هذه واحد المراة دائما ملي كتنوض في الصباح كتبدل السلوك ديال النشار ديالها، وهي تقول لها جارتها مالكي كل نهار كتبدلي السلوك ديال النشار؟ وهي تقول لها مالكي ما كتسمعش التلفازه كيقولوا لينا لنغير سلوكنا. قال لك هذا واحد السكران دخل الدار حيد الجلابه وعلقها، دازت واحد شوية وطاحت، هو يقول الحمد لله ما كنتش فيها. قال لك هذا واحد لقى ولدو كينشط طلع البدر علينا وهو يضربو وقتلو بالعصا. قالت له مرتو علاش ضربتيه؟ قال لي لقيتو كيغني بالقران. وهي تقول لي علاش طلع البدر علينا قران؟ راه غير نشيد. وهو يطيح بقى غير كيبكي يبكي يبكي. قالت لي مرتو مالك؟ قال لها 10 سنين وانا كنصلي بطلع البدر. قال لك سولو واحد الطلابه قالوا لها الا لقيتي 500 مليون اشنو ديري بها؟ قالت لهم نبني بها جامع ونطلب قدامه غير بوحدي. قال لك هذه واحد الطلابه قالت لواحد المعلم الله يرحم الوالدين عطاني باش نفرح الدراري. قال لها سيري قولي لهم راه ما كايناش القراية غدا. التلميذ المغربي فقط مني كيجيب نقطة مزيانة يقول لي والله ما عرفت كيفاش جبتها، وملي يجيب شي نقطة عيانة يقول لي جاوبت على كل شي صحيح. قال لك هذا واحد طويل بزاف شرب كاس ديال الحليب ومات. جاو شافوه لقاو الحليب ما جاي يوصل للمعدة حتى انتهت مدة الصلاحية ديالو. قال لك هذا واحد المغربي تزوج بواحد الألمانية وشرح لها الإسلام مزيان حتى سلمات، وملي جابها في الصيف المغرب قالت له وعائلتك فوقاش غادي يسلموا؟ قال لك هذه وحده سولت راجلها وقالت ليه الا مات شنو دير؟ قال لها نتصدى. قالت ليه هي ما غاديش تتزوج ورايا. قال لها الله اعلم ما تعرف المسطي اش يدير. قال لك واحد البنت كانت واقفة بطونوبيلتها في الفروج، شعل الضو الخضر ما مشاتش، شعل الضو الصفر ما مشاتش، شعل الضو الاحمر ما مشاتش. هو يجي عندها واحد البوليسي قال لها سمحي لينا اختي عندنا غير هاد اللوينات. قال لك هادي واحد المراة كل شهر كتمشي تشد الماندا من البنكه كيصيفطوها ليها من فرنسا. راجلها كان عسكري تماك ومات في الحرب. منين خدات الفلوس قالت ليها الموظفة اللي خدامة في البنكة: وامي الحاجة، خاصك ترحمي على راجلك كل شهر. جاوبتها الشارفة قالت ليها: الله يرحم العسكري اللي تيرا فيها بنتي. قال لك واحد البنت كانت واقفة بطوموبيلتها في ال feu rouge، شعل الضو الخضر ما مشاتش، شعل الضو الصفر ما مشاتش، شعل الضو الاحمر ما مشاتش. هو يجي عندها واحد البوليسي قال لها: سمحي لينا اختي، عندنا غير هاد اللوينات. قال لك هادي واحد المرأة كل شهر كتمشي تشد الماندا من البنكة، كيصيفطوها ليها من فرنسا. راجلها كان عسكري تماك ومات في الحرب. منين خدات الفلوس قالت ليها الموظفة اللي خدامة في البنكة: وامي الحاجة، خاصك ترحمي على راجلك كل شهر. جاوبتها الشارفة قالت ليها: الله يرحم العسكري اللي تيرا فيها بنتي. قال لك هذا واحد السقرة مشى سبرديلة جديدة، دارها تحت باطو ومشى حفيان. شوية وهو يدخل في رجلو مسمار، شد السبرديلة عنقها وباسها وقال: كان هاد المسمار غادي يجي فيك الكبيدة. قال لك هذا واحد السقرة نجح ولدو في المدرسة، شرا لي بالون، قال لي: إلا نجحتي العام الجاي نفخها لك. قال لك هذا واحد السقرة فاق في الصباح بكري ومشى يحل الحانوت، ملي حلو لقاه مسروق ويسدو ورجع نعس وغطى راسو بالمانطا وقال: الله يخرج هاد الحلمة على خير. قال لك هادو ثلاثة ديال الدراري فيهم الموت ديال الجوع وما عندهمش الفلوس، دخلوا لواحد ال resto باش يقصيو. كل واحد فيهم شد طاولة بوحدو. جا عندهم ال garçon، كل واحد فيهم consomma الماكلة اللي عجباتو، كلاو وسالاو. جا ال garçon هاد الاول قال له: خلصني. قال له الدري: راني خلصتك. قال له ال garçon: لا ما خلصتينيش. وبقاو كيتغاوتو بيناتهم. الدري قال له: الا ما تيقتينيش نمشيو نسولو الدري اللي لهيه. مشاو عند الدري الثاني، قال له ال garçon: واش هاد الدري خلصني؟ قال لي: اه خلصك قبل ما نخلصك انا بشوية. قال لي ال garçon: واش انت خلصتيني؟ وبقاو كيتغاوتو بيناتهم، هما يقولوا: اذا ما تيقتيناش اجي نمشيو نسولو هذاك الدري اللي لهيه، يعني صاحبهم الثالث. مشاو عنده، قال له ال garçon: واش خلصوني هاد الجوج؟ هو يقول ليه: خلصوك ولا ما خلصوكش عطيني صرفي نمشي بحالي. قال لك هذا واحد المحشش وهو على فراش الموت، شد في يد ديال مرتو وقال: ملي جراو عليا من الخدمة كنتي واقفة معايا. يدخل ليه: اه بصح، وملي تشديت في الكوميساريه بقيتي واقفة معايا. قالت لي: اياه بصح، وفاش كنت مريض كنتي واقفة معايا. قالت لي: اه بصح، ودابا انا كنموت وانتي معايا. قالت لي: اه بصح. قال لها: ما تتلاحظيش مني وجهك غير ديال المصايب؟ مسكينه حطم ليها الاحاسيس. قال لك هادو واحد جوج ديال الدراري مشاو للبحر، واحد عام والاخر عامين. قال لك هذا واحد ضرب واحد العصفور بالطوموبيل، نزل هز داك العصفور وداه للدار وداواه ودارو في واحد القفز. العصفور فاش ضرباتو الفيقه لقى راسو في القفز، هو يقول: ويلي زعما موس الطوموبيل مات وانا تشديت في الحبس. قال لك هذا واحد الراجل قال لمرتو: وجدي راسك اليوم غادي نتعشاو على برا. ملي رجع في العشية لقاها حاطه الطابله في الزنقة. قال لك هذا واحد بغى يتزوج وحشم يقولها لدارهم، بقى كيقلب على شي طريقه باش يقولها ليهم، وهو يمشي يشري واحد الجلابه ديال النساء وقال لهم: هاد الجلابه بغيتها من هنا سيمانه نجي نلقاها عامرة. قال لك هذا واحد صاحبنا مشى للحمام، عيط لواحد يحك ليه ظهره، قال له: راك عامر. رد عليه صاحبنا: شوية ديال الحديد وصافي. قال له الولد: اش من حديد، راك عامر بالوسخ. قال لك هذا واحد السبيطار ديال الحماق خرجوهم من الشاطئ باش يشوفوا شكون اللي دار عقله. قالوا ليهم اللي تلقى لشي طوموبيل نعطيوه طريح ديال الماروخه. كلشي كيتلقى الطوموبيلات وكيتشتت، الا واحد بقى كيراوغ على الطوموبيلات، وهما لقاو هذا مول العقل. سولو علاش كتراوغ؟ قال لهم: كنتسنى شي رموك باش ندي البكيه كاملة ديال الماروخ.